السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة Développeur Full Stack. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ال constantes من بعد ما شفنا les variables في الحصة السابقة، يعني كيفاش كنديروا les constantes، شنو الفرق بين ال constante وال variable. اذا باش بلا ما نطول عليكم غادي نعطيكم اولا ال syntaxe ديال ال constante، ومن بعد ان شاء الله غادي نديروا مثال عليه. غادي نديروا هنايا بالنسبة لل constante كنديروا define بحال هكا define، وهنايا تنديروا name وكنديروا virgule وكنديروا ال value. voilà هذا هو ال constante، بهذه الطريقة كنديروه. اذا دابا نمشيو نديرو امثلة عليه. غندير هنايا define وغنشوف ال syntaxe ديالي كما تشوفوا ال name و ال value. غادي ندير هنايا نسمي هذا، هنا نعطي السمية اللي بغيتي. غندير هنا مثلا name وهنايا ال value ديالو مثلا حميد. voilà بحال هكا. غندير point virgule، غادي نجي غندير define، يعني يمكن لك دير ارقام اي حاجة. غادي ندير هنايا num مثلا num، voilà num، وهنايا غنعطيه مثلا 20. غندير point virgule، عفوا غندير هنا point virgule. voilà غادي نجي هنايا وغادي ندير ال define اخر، هذا float، هذا booléen، وهذا ال array. هنايا غادي ندير float مثلا point يعني فاصلة 25.5، وهنا غادي ندير num 2. هنايا غادي ندير bool يعني booléen، يعني booléen هنايا، وهنايا غادي نعطيه باش ندير هنايا les quotes، وهنايا غادي نعطيه true يعني يعطيني واحد. وهنا غادي ندير array. بالنسبة لل array غادي ندير واحد الطابلو ديال les langages de programmation، يعني غنسميه lang بحال هكا. وهنا غادي ندير ال array بحال هكا. غادي نجي غادي ندير هنايا PHP مثلا، غادي ندير هنايا HTML مثلا، وهنايا غادي ندير CSS. voilà هذا هو ال array ديالي. غندير دابا ايكو باش نطبع نشوفوا ال name هي الاولى. ندير هنايا ال name باش نحيدو هاد les quotes، نديرو ال name، نعيطو على ال name ونمشيو نشوفو ال browser ديالنا. غادي نجي لل browser غادي ندير actualiser، voilà كما تشوفوا هو جاب ليا حميد. الا درت عاوتاني num، حطيت num هنايا غادي يجيب ليا 20، يعني automatiquement غادي يجيب 20. يعني اي حاجة درتيها، درتي lang غادي يجيب لك سميتو ال array ديالك. هنايا غادي ندير مثلا نجيب ليا l'indice 0 اللي هو ال PHP. غنمشي هنايا غندير actualiser، كاين هنايا شي erreur بلاتي lang، عندنا هنايا voilà lang هنايا. voilà غادي نجي هنايا غادي ندير actualiser، voilà هو جاب ليا PHP. دابا فين كاين المشكل في ال constante وشنو الفرق بينهم وبين ال variable؟ في ال constante هنايا غادي نجي مثلا نحط هادي غادي نعاودها هنا، لاحظ معايا غنعاودها هنا مثلا num 2، هذا غنعطيه مثلا 10.5 مثلا بحال هكا. لاحظ معايا اشنو غادي يوقع، يقول لي ما يمكنش، يعني ما يمكنش تغير هاد la valeur. لاحظ طلع ليا erreur، قال لي constante num 2، يعني كيقول لك هاد num 2 راه constante ما يمكنش لك تغيرو لواحد la valeur اخر. بينما في les variables فاش كتغير في la valeur ديالك كياخذ هذاك la valeur يعني اللي غيرتي فيه، يعني la valeur الثانية. هذا هو الفرق بين ال constante وال variable. في الحالة فاش غادي ندير لهادي غنردها commentaire بحال هكا وغنمشي ندير actualiser، غادي afficher ليا هذيك 10.5. عفوا بلاتي نبدل ايكو وندير هنايا num 2. voilà غنجي هنايا غادي ندير actualiser، voilà جاب لي 10.5. اذا هذا هو الفرق بين ال constante وال variable. ال variable يمكن لك. تغير فيه à chaque fois، يعني اي مرة بغيتي تغير في ال variable ما عندكش المشكل، بينما ال constant كيبقى stable، ما يمكنش لك تغير فيه. في الحالة الا غيرتي فيه كيطلع لك error. عشان هنا كيسالي هذا la vidéo هذا. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، ما تنساوش كذلك تخليو لي التعليق ديالكم سواء عبر الصفحة او في القناه، وما تنساوش كذلك ديروا j'aime للفيديو، وكذلك ما تنساوش يعني التعاليق، وما تنساوش كذلك ديروا مشاركة الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. راه بالفضل ديالكم حنا باش كنواصلوا هاد les vidéos، وشكرا جزيلا للجميع. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.